مرحبا إخوتي الأعزاء في قناة ملوك العصافير. قبل أن نبدأ فيديو اليوم أتمنى أن تضغطوا على لايك، اشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد فضلا وليس أمرا. فلنبدأ على بركة الله. قال التفاح مادة طبيعية تفيد في تقوية نظام المناعة عند الطيور، ويعالج الإسهال ويمنع انتشار السالمونيلا في الطيور، ويطهر الحوصلة والأمعاء، ويعمل على قتل البكتيريا المعوية، ويطهر الجيوب الأنفية عن طريق الشرب، وله تأثير جيد على حل مشاكل الكبد. وله دور مهم في التخلص من التشحيم للتلييس، ويفتح الشهية، ويعالج المسالك البولية، ويعالج التهاب الحلق في الشتاء. يعمل كمطهر طبيعي عام للأقفاص والمجاثم والمشربيات وأيضا للأرضيات. إذا رش عليه يقضي على الأماكن المباءة بالميكروبات والبكتيريا، ويقضي على الفرش أيضا. وسأضع لكم يا أصدقائي فيديو كامل عن كيفية القضاء على الفرش. ممكن استخدامه لاستحمام الطيور بإضافة 3 أو 4 نقاط بحوض السباحة. إذا مرضت طيورك عليك استخدام خل التفاح للمعالجة. أنا سأريكم طريقة التقديم. إضافة 3 نقاط من خل التفاح الطبيعي في مشربية الطيور، وممكن استخدامه لجميع أنواع الطيور صغار أو كبار، أو عند خروج الفراخ أو البيض. كما يجب التأكد من خل التفاح الطبيعي وليس تجاري لك، إلا أن لن يكون له فائدة. هنا وصلنا إلى نهاية الحلقة، في رعاية الله.